بنات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ هيدا الفيديو رح يكون من القلب للقلب، من قلب ميتا اللي كثير بتحبكم لقلبكم مباشرة، لانه بعرف انتم قديش بتحبوني وبعرف قديش انه بتتمنوا لي الخير. شفت الفيديو اللي نزلته اليوم الساعة 6 المغرب، قديش في كومنتات منكم يا قلبي حبيباتي، الله لا يحرمني محبتكم يا رب. كل الكومنتات بيهنوني على اني قربت اوصل للمليون. so شكرا كثير. انا بس بدي اخبركم شغله، قد ما انتم فرحانين لإلي قد ما انا فرحانة بيكم، لانه انتم المليون، نحن عائلة واحدة. انا قوية فيكم وقويه بحبكم، وانا I'm so happy عن جد عن جد. ماني متخيله انه قديش تعبت لحتى اوصل للمليون. so انا كثير بحبكم، وهيدا الشيء اللي وصلت له بفضلكم انتم. so thank you so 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 much. عن جد تعب الايام، سهر الليالي ما راح على الفاضي. شكرا كثير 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 لكم عن جد. انا ما بعرف شو بدي احكي اكثر من هيك غير اني I love you girls to the moon and back. خلص كفي حكي، نيجي للاخبار الحلوة. هيدا الفيديو بمجرد ما ينزل على اليوتيوب اللي انا رح سكره على طول اشتغل فيه edit لانزله، البنات اللي هيشتركوا في قناتي واللي هيعملوا comment تحت هيدا الفيديو، اذا منك مشتركة اشتركي، واذا مشتركة يبقى انت متاهله، يبقى لازم تكوني مشتركة وتكتبي comment تحت هيدا الفيديو. رح اسحب على 5 جوائز فقط على اليوتيوب، كل جائزة رح تكون gift card من امازون بقيمة $100، وهيدي المسابقة رح تكون مستمرة حتى بكره اللي هو تاريخ 27 سبتمبر الساعة 3 العصر توقيت الإمارات. يلا اشتركوا، يلا اعملوا comments، ورح اخبركم مين البنات اللي ربحوا يوم السبت بالفيديو الجديد. وأنا كثير كثير بحبكم. I love you to the moon and back. Bye.